بقيت كنشوف من البالكو وانا كنموت بالخلعه، ما عارفه شنو ندير، لا عارفه حتى فين غنمشي. جالسه كنشوف من ورايا وما لقيت حتى شي حل من قدامي غير انني نقز. وفعلا نقزت للزنقه من ليطاج الاول وبقيت كنجري على حر جهدي، وانا الجسم ديالي كله مجروح وكله كدمات من ديك الطيحه. غدا وكنقلب على شي واحد اللي يمكن ليه يعتقني، ولكن اللي كيشوفني بهذا المنظر ديالي كيخاف مني وكيجري. فين غادي نمشي يا سيدي ربي وانا في بلاد غريبه ما كنعرف حتى شي واحد، ما عارفه حتى فين غنمشي ولا شنو غادي ندير. كان الحل الوحيد هو انني نمشي للسفاره المغربيه نشوف الا كان ممكن يعاونوني ونرجع لبلادي. وفعلا بقيت جالسه كنسول على السفاره حتى لواحد السيد مسكين وقال لي على البلاصه ديالها، ولكن قبل ما نوصل صافي فقدت الوعي وسخفت وطحت في الزنقه. وفاش فقت لقيت راسي كاينه في السبيطار وقدامي البوليس كيسولوني، ولكن ما كانت معايا حتى شي حاجه اللي تثبت الهويه ديالي. وديك الساعه طلبت منهم انني نمشي للسفاره المغربيه. فعلا رسلوا للسفاره يصيفطوا لي واحد المندوب للسبيطار باش يعرف شنو هي المشكله ديالي. شاف فيا وقال لي واش ممكن نعرف شكون انتي لا وشنا هي المشكل ديالك. ومن تماك بديت كنعاود ليه كاع داكشي اللي طرالي. انا سميتي وفاء. الحكايه ديالي كتشبه بزاف ديال القصص ديال البنات في الوقت الحالي. انا كنت طول عمري كنعتبر راسي انني شخصيه ناجحه، كنت متفوقه في الدراسه ديالي، وفاش تخرجت خدمت في واحد الشركه مزيانه وحاولت نثبت راسي فيها، وفعلا بسرعه ثبت نفسي فيها. مشكلتي الحقيقيه هي فاش انني كبرت ووليت كما كيقولوا في السن ديال الزواج. وفاش كنت يلاه كنقرا في لافاك كانت ماما فاش كانت كل بنت كتخطب اولا كتزوج كيبان على انها طلال عليها الدم، وكتقول لي ما نكونوا معاك بنتي. ما عرفتش علاش بنتي تعطلتي هاد الشي كامل. كنت كنشوف فيها باستغراب وتنقول ليها تعطلت؟ كيفاش تعطلت ماما؟ انا راه مازال يلاه كنقرا، واصلا هاد الهضره هادي باقي شحال عليها باش تهضري معايا بحال هكا. يا ويلي على غدايدي، ورا بنيتي هذا راه هو وقتك، وهذا هو الوقت باش تزوجي، حيت اصلا البنت دايره بحال الديسير وكل ديسير ليه الموسم ديالو، وإلا داز ليه الموسم ديالو وتا واحد ما خداه راكي عارفه كيغمل، وانتي باغا تغملي ليا في الدار ولا شنو؟ صراحه كنت كنضحك على الكلام ديالها، تنقولهاش من نغمل ولا ما نغملش، اودي انا دابا راسمه الخطه ديالي. ايوا هي هذيك فاش تخرجت ومشيت خدمت، ومن هنا ولا واحد الصراع اخر. ولات ماما كتقول لي لبسي هادي ما تلبسيش هادي، احك هادي كتبينك خايبه، هادي كتبينك زوينه، هضري مع الناس ما تغوبشيش، احكا غيقولوا عليك انك كتنكدي على الراجل. كتدخل ليا في حياتي وفي المسائل ديالي الشخصيه باي طريقه، وكتقول لي ابنتي شوفي راسك ودوري على شي واحد بحال لياتك، وما تكونيش حمقى وتجلسي ليا انا في الدار، كوني قافزه. انا بغيت غير شي واحد يقول لي كيفاش نولي قافزه. واش الايات تقلبات ولاو دابا البنات اللي خصهم يقفزوا على الرجاله ماشي الرجال اللي على البنات؟ انا والله ما عرفت شنو غادي ندير. انا كنشوف بان الجمال ديالي معقول والاخلاق ديالي مزيانه، وكنظن زعما بانه حتى شي واحد ما جا خطبني لحد الان كنظن بان هذا الشيء غير نصيب من عند الله، وانا يا راضيه بالقدر ديالو. ولكن المشكل كانوا في دوك الناس اللي دايرين بينا وفي التفكير ديالهم، ديما كيشوفوا البنت اللي تعطلت في الزواج خاص ضروري يكون فيها شي عيب. علاش ما كتفترضوش ان المكتوب ديالها باقي ما جاش، او لا هي باقا ما لقاتش الشخص المناسب باش ترتبط به؟ ودو السنين وعريس كيجي يتقدم من ورا عريس، ولكن للاسف ما لقيت فيهم حتى شي واحد مناسب ليا. العيوب ديالهم
صعيب شي واحد يتجاوزها. مرة كيكون سقرام وطامع في الخدمة ديالي، ومرة واحد خينا كانت مو كتحكم فيه في الصغيرة والكبيرة، ومرة واحد متحرر بزاف وكان قاع اصلا ما كيامنش حتى بالله. وكل مرة وشنو دابا غير يقولوا لي واش هادي عيوب نقدر انا نقبل بها. ايوا من بعد ها انا مثلا قبلت شي واحد فيهم، ايولي عندي جوج الخيارات: يا غادي نستحمل كاع العيوب ديالو ونكمل معاه ونكمل في العذاب، او لا انني نطلق وناخذ اللقب ديال المطلقه. وديك الساعه فكها من وحلتيها. ومع كل مره كنت كنرفض شي عريس، كانت تكون واحد المعركه بيني وبين بابا وماما، وكنتلقى فيها اصعب الاهانات. ان الاخيره ديالي غادي نبور وهنجلس حداهم حتى درت تقريبا 36 سنه، والاهانات ولات غير نظرات كتذبحني بزاف وكتقطع ليا قلبي. نظرات هي تكون شفقه على هاد البنت اللي مسكينه ما تزوجاتش لحد الان، اولا كيشمتوا فيا الناس حيت كنت كنتبطر على العرسان وتنقول لهم هذا ما لايقش ليا. وليت كنحس بان الدنيا كامله ولات كتضغط عليا من النظره ديال الام والاب ديالي ليا والتانيب ديالهم ليا. كل نهار كيعايروني البنات اللي صغر مني وتزوجوا، وعاد النظرات ديال الناس اللي كانوا كيخدموا معايا اللي كانت كلها طامعه فيا، بحال ان البنت اللي كتعطل في الزواج كتولي مطمع على الرجاله وانها غادي تكون سهله لهم، وزعما اي واحد يتمشى معاه غادي يتزوج بها. واللي كان تيمرضني كتر هو انه فاش كتكون شي مناسبه ولا شي عرس وكنمشي مع العائله، على دوك النظرات اللي كتمرض والكلام اللي كيذبح. ايوا ما نكونوا معاك حبيبه يا اختي، كون غير ما تبطرتيش على ديك النعمه اللي كانت جاتك، ورا فاش انت والده دابا جوج ولاد وحطاهم حداك. ايوا زعما انت باقي ما جاك لا حبيب لا خطيب. صافي بارك عليا انا عييت. شنو كيسحب لهم الناس؟ انا راني انسانه من حقي نقرر نعيش حياتي مع من وكيفاش، وماشي حيت انني ما تزوجش لحد الان انكم تعتبروني انسانه ميته وترميوني بالاحجار ديال الالسنه ديالكم. عييت من كل شيء، من نظرات ديال الجيران ليا ومن التأنيب ديال بابا وماما، من المعيور والعائله اللي كتشمت فيا، وحتى من نظرة الناس اللي كيخدموا معايا. كل شيء كان تيضغط عليا حتى وصلت لواحد المرحله بانني بغيت اي واحد وصافي نتزوج به. المهم هو انني نرتاح من هضرتهم. واحد النهار طرات واحد الحاجه اللي غيرت المسار ديال حياتي كامل. انا كنت مشاركه في واحد لي جروب ديال المشاكل وحلول. واحد النهار واحد السيده حطت المشكل ديالها، وانا رديت على المشكل ديالها بواحد لي كومونتير. ومن بعد ونلقى واحد الشخص غريب عليا دخل عندي البريفيو كيقول لي انا تعجبت بالكلام ديالك وبالراي ديالك وحسيت بالعمق ديال التفكير ديالك، ولا سمحتي الانسه ما كرهتش نتعرف عليك. من قريت داك الميساج كنت غادي نرفض ونبلوكيه في ديك الساعه، ولكن تفكرت الهضره ديال عمتي فاش قالت لي ايوا صافي زعما انت فهاد السن شي وحده يديها فيك ولا اصلا يشوف لك حتى في وجهك. ايوا صافي هادشي اللي بقى، ما شافو حتى في البنات ديال العشرينات عادي يشوفوا وحده عندها ما عرفت شحال. هضرتها ضراتني من الداخل ديالي فاش تفكرتها، واستفزتني كلامها وخلاتني نقول ليه بانني موافقه نتعرف عليه. وفعلا بدات الهضره ما بيناتنا، والطريقه ديالو كانت محترمه بزاف معايا، وما عمرو صراحه تجاوز معايا شي كلام خايب. كان ديما تيعجبو طريقه التفكير ديالي والاخلاق ديالي. ومع الوقت ولات العلاقه ما بيناتنا قويه، ولينا كنهضروا بزاف، وعرف عليا بزاف ديال الحوايج. وكان اهم حاجه اللي عرفه هو السن ديالي. وديك الساعه قال لي البنت ما عمر السن ديالها هو اللي كيتحكم في طريقه تفكيرها، بالعكس المعيار الحقيقي للبنت هو الاخلاق ديالها والدين والعقل ديالها.
ايوا زعما انا الا تزوج شي وحده باقا برهوشه، زعما الصغر هو اللي غيكونوا عنده الاخلاق اولا انها تقدر تكون اسره؟ ما نظنش هادشي. هضرته فرحتني بزاف، وحسيت في ديك اللحظه بانني وليت كنبغيه. حتى لواحد النهار تفاجأت بيه انه كيصوني عليا في التليفون وقال لي كلمه واحده: وفاء، واش تقبلي تزوجي بيا؟ وديك الساعه حسيت بالاول مره انني غادي نكون فرحانه. فؤاد هو الشخص الاول اللي شدني بشخصيته وهضرته وطريقه الاحترام ديالو ليا. داكشي علاش انا وافقت بانني غنرتبط به. وديك الساعه عرفت بانه خدام في واحد البلاد عربيه، وقال لي من هنا واحد شويه غادي يجي ويتزوج بيا، وقال لي بانه ما غاديش يقدر ياخد واحد الكونجي كتر من 2 الأسابيع. وديك الساعه هو بغا يسير بي دغيا دغيا نتزوجوا فيهم ونديروا فيهم كل شيء، ونمشي انا معاه. مشيت عند بابا وماما وقلت لهم على فؤاد، وكانوا طايرين من الفرحه. قالوا اخيرا بنتنا غادي تتزوج. بغيتهناو من الهضره ديال عباد الله بان بنتهم بايره. تخيلوا معايا، ما سولوني عليه حتى شي حاجه، ولا حتى من دارهم ولا والو. يسولوا غير وقتاش يجي يتزوج بيا، بحال ما كانوا تيقوا كاع. ولكن ماشي مهم، المهم هو انني انا وافقت على فؤاد. وفعلا جا فؤاد في ديك الكونجي ديالو، وجا هو ومو باه باش يتقدموا ليا ويخطبوني، وشرح لبابا كاع الظروف ديالو، وبانه هو ضروري خصو يتزوجني في هاد 2 الأسابيع، وانه هو غادي يديني معاه حيت ما غاديش يعرف ياخد شي كونجي اخر في هذا الوقت الحالي. وبابا فاش عرف الظروف ديالو وافق، خاصه فاش قال لهم بانه تبارك الله ما خصو حتى خير، عنده الدار عنده كل شيء. ودانا مشينا تفرجنا على ديك الدار اللي ديالو. قال لي بانه غيجيب لي دهازي من الذهب، شي حاجه واعره بزاف وغاليه، بشرط ان العرس وضرب صداق يكونوا في نفس النهار، نسافروا في نفس اليوم. ايوا دابا شنو غادي يبغيو؟ الراجل جاهز من جميع الجوانب، الدار وعاد السيد خدام مزيان وعنده الفلوس. وهذه كانت عندهم فرصه بانهم يكيدوا كاع دوك الناس اللي كانوا شامتين فيا بانني بايره. وبالطبع وافقوا على فؤاد بلا حتى ما يسولوا عليه. وفي خلال دوك 2 الأسابيع صافي درنا العرس. وفي نهار العرس كنت حاسه بالضيقه في نفسي وما عارفاش مالي، بحال ما حملاش نمشي معاه، وقلبي مقبوط بزاف. وفاش قلت لماما وهي تغوت عليا وقالت لي: واش انت شنو سي صحاب راسك؟ واش برانسيس معايا ولا شنو؟ انا ضيج معايا راسك. واش حنا ما طيقنا واحد يلاه جا بغى يخطبك ويهضر معاك ويتزوج بك، وانت دابا جيت تقولي لي احكا قلبي مقبوط رجلي مقبوطه؟ اجمعي عليا راسك وجمعي قبك. دابا صافي، راه دابا شويه غادي تضربي الصداق ويولي راجلك. وديك الساعه انا بقى فيا الحال بزاف، بقيت كنبكي. وصل بالحال لماما انا بغات غير تخلص مني، وضربنا الصداق انا وفؤاد وصافي وليت مراته. والنهار الثاني ديال العرس سافرت انا وياه لديك البلاد اللي خدام فيها، ومشينا للدار اللي كان ساكن فيها تماك. كانت واحد الدار بعيده بزاف في واحد المنطقه فيها السكون والهدوء، في جهه واحد الغابه تقريبا ما كان فيها ساكن حتى شي واحد بحداها. الدار كانت فيها غير ايطاج وحده. دخلت للدار وفي الداخل ديالي كنت خايفه بزاف وما عرفتش مناش. وانا نقول مع راسي يمكن حيت فؤاد تعتبر انه غريب عليا، وحيت اننا غادي نكونوا لاول مره انا وفؤاد في دار وحده، وهذا يمكن يكون احساس طبيعي. ودوزنا ديك الليله بحال اي عرسان جداد، حاسه بانني يسا كنعيش في واحد الحلم زوين بزاف. ولكن في النهار الثاني طرات واحد الحاجه اللي خلات داك الحلم يتحول لكابوس، وكابوس تيقتل. النهار الثاني فؤاد كان تيدوش والتليفون ديالو تو شي نوتيفيكاسيون، شي رساله في الواتساب. في الاول جات هذيك الرساله اللي جاتو، ولكن شي حاجه من الداخل ديالي خلتني انني نشد هذاك التليفون ديالو ونشوف شنو هاد الرساله.
مع انني هذاك الشيء ما كانش من الشيم ديالي، ولكن كانت شي حاجه لا اراديه هي اللي كانت تحركني، سبحان الله العظيم. وشديت التليفون وكانت الصدمه فاش لقيت شي واحد مصيفط الميساج لفؤاد وتيقول ليه: مبروك عليك السي العريس، انا خليتها لك، تهنى بها اليوم والبارح. المهم انا جاي عندك اليوم تقريبا دابا شويه غادي نجي باش نكملوا الصفقه ديالنا وتاخذ العموله ديالك، وما تنساش تحط ليها المخدر في العصير باش ما تبرزتناش بزاف ونديروا خدمتنا دغيا دغيا. من هول الصدمه عيني وساعوا وقلبي تقبض وبدا كيضرني بزاف، وحسيت بان الدنيا كلها كتدور بيا، ما كنتش عارفه شنو غندير. عرفت حتى شنو القصد ديالو بهاد الهضره هادي. رميت التليفون دغيا دغيا فاش حسيت بفؤاد انه خارج من الدوش، ومن بعد لقيته جاب لي العصير وقال لي: هكا حبيبه ديالي، خدي راه الصهد عليك، شربي شي شويه باش يلاه يبردك. في ديك اللحظه فكرت بانني ما نشربوش، وانا نتواعى قلت يمكن عاق بيا بانني عرفت كل شيء، وديك الساعه يقدر يقتلني، وشكون كاع يسق لي الخبر. خليته خرج ومشيت رميت العصير بحال انني شربته، ودرت راسي بحال انني وليت كنضخ. ومن بعد سمعت شي واحد غريب جا دخل الدار وبدا كيهضر معاه، وسمعت هذاك خينا كيهضر مع فؤاد وتيقول ليه: ايوا قول لي داكشي هو هذاك؟ وهو يرد عليه فؤاد وقال ليه: لا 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 صافي، ما ديرش بالك، زعما هادي اول مره، ولكن شوف انا راه هادشي ما بقاش عاجبني، انا راه بغيتك تزيد لي شويه ديال الفلوس، انا راسي كيجي لي هنا باش يلا نصيد شي ضحيه ونجيبها لهنايا. هو جاوبو داك الراجل: وليتي طميميه مع راسك؟ وهو يرد عليه قال لي: هادشي حقي، شوف نتوما شحال ديال الاعضاء كتاخدوها من الضحيه، عرفتي شحال كتبيعوها بالملاير، وانا كتضحكوا عليا بجوج ريالات، واش بنت لكم انا هبيل ولا شنو؟ وديك الساعه سمعت ديك الهضره وحطيت يدي على فمي من هول ديال الصدمه، وفهمت بانها عصابه كتبلعني كتفلع على بنات الناس وكتاخذ لهم الاعضاء ديالهم وكتتاجر بها، وانا كنت ضحيه منهم. ما كنتش عارفه شنو غادي ندير ولا حتى فين غادي نمشي. الا غوت ما كاين حتى شي واحد غادي يسمع ليا، ويمكن ديك الساعه يقدروا يدخلوا ويقتلوني، وانا نلقى البالكون ونقصت منه وبقيت كنجري بحال شي حمقى، فغير لا يمشيو يتبعوني. بقيت كنجري حتى سخفت وجابوني لهنايا للسبيطار، وهنا فقت على داك الواقع المر، وشفت لداك المندوب ديال السفاره اللي ما كانش مطيق داكشي اللي كان تيسمعو، طلب مني الاسم والعنوان ديالو، وفعلا قلت ليه كاع دوك المعلومات اللي كنت كنعرفها على فؤاد، وصفت ليه ديك البلاصه اللي كنت فيها ما كنتش كنعرفها مزيان، قلت ليه حتى العنوان اللي كاين في البلاد ديالنا. نهار الثاني جا عندي المندوب ديال السفاره وقال لي الصدمه اللي صدماتني ودمرتني بان ديك الدار ما كاين حتى شي واحد فيها، وما لقاو فيها لا فؤاد لا والو، واللي زاد قتلني هو ان ما كاين حتى شي واحد بديك السميه دخل في ديك الفتره، وبان وراقو كلهم كانوا مزورين. صدمه من ورا صدمه كتضربني. زعما شنو؟ انا شكون تزوجت؟ وشكون اللي معايا في داك النهار؟ كان كيفاش انا كنت مراتو؟ انا ما فهمتش. ومن بعد عاونوني بانني نرجع لبلادي فاش تاكدوا من الهويه ديالي، ومن بعد بزاف ديال التحريات ثبت انه هاد الشخص من اخطر الناس، وهو عضو في داك العصابه اللي كتتاجر بالاعضاء البشريه، وبانني انا ماشي اول ضحيه ليه، وانه هو كيعرف كيفاش يدخل الضحيه تتطيقه وتيستدرجها وكيبيعها. واللي اهم من هاد الشيء هو انه كيستهدف البنات اللي تاخروا في الزواج باش يلعب على نقطه الضعف ديالهم، واللي كيضحك وفي نفس الوقت يبكي ان ديك الدار اللي كان دانا ليها تغير مكريه وصافي، وحتى من داك الذهب اللي جاب ليا ماشي تذهب حقيقي. ورجعت لعائلتي، دار عائلتي اللي
كنت حاب ليا انني خرجت من عندهم وارتحيت من الكلام ديال الناس والاهانات ديالهم، ولكن هاد المره رجعت. لا انا يا باقا بنت، ولا انني وحده مطلقه. انا ما عارفاش شكون انا، بصح سيدي ربي نجاني من هاد المصياده ورجعني الحمد لله بسلامتي وبالعافيه ديالي. ولكن هادشي كامل من بعد ما كل حاجه فيا تشوهات، وما بقيتش عارفه انا كيفاش وليت بحال هكا. انا ما بقيت عندي حتى شي حاجه نعطيها لشي واحد، ما بقيتش كنحمل كاع على بابا لا ماما. وفاش كنشوف فيهم كنتفكر بانهم هما السبب هادشي اللي طرالي، غير بقوه النقير ديالهم على الزواج. ودابا انا حقي ضايع وما عارفاش حتى منين نجيبو. والرساله ديالي للناس، رحموا بعضياتكم من الخناجر ديال اللسان، وقبل ما تقولوا الكلمه فكروا فيها 100 مره، حيت تقدر تجرح ولا تآدي. كلمه دايره بحال السهم، الا تطلق ممكن يقتل قلب ويدمر حياه، وانت على ما بالكش. اما انت ما تخليش اي ضغوط مهما كانت تخليك ديري شي حاجه ما مقتنعاش بها. خلي قلبك وعقلك هما الرمانات الميزان، وعندك تمشي ورا كلام الناس. عندك تخلي شي حد يمشي الخطه ديال حياتك وهبها لك الله تعالى. خاصك تخططيها بنفسك وما يهمكش اي كلام، طالما انتيا ماشيه في الطريق الصحيح وما كتغضبيش الله. واهم حاجه هو انك تأني في الاختيار ديالك، وضروري تعرفي الشخص المزيان قبل ما تاخدي القرار.